Yo، صباح الخير everyone. اليوم رجعنا لكم vlog جديد. اليوم ماشي نفطر في ال fac مع اصحابي. حلمنا نهار، نهارنا عمل، نملك الخيار وخيارنا الأمل، وتهدينا الحياة أضواء في آخر النفق، تدعونا كي ننسى ألما عشنا، نستسلم. كان نستنيو في اللازانيا. أحياء نرزق، ما دام الأمل طريقا فسنحيا. ما ماكلة resto لباس، لازانيا، روز، شوربة، مسفوف بالرومان. برا تو باش ندخلوا ال fac باش نعملوا photoshoot، على خاطر لازم نتلهي شوية بالانستغرام تاعي، وريان باش يعمل لي تصاور. ريان حاضر؟ حاضر كيما حاضر، يعني ملي تولدت حاضر. لا لا، صورت الثقنة من تيري ما نشلق. تيجي برا برك عندك. Follow me على انستغرام. بس عسلامة. Thank you. Normalement تنصرف الجاكيت تاع خليل. خليل. مرة والله تعرف مش طلع لي من تحت الطاولة، جيت من البيت تاني على الأقل. Yesterday. وما زلت باش نقعد للعشاء. وكان لازم باش نبات. خليل وين شكوب؟ اه؟ وين شكوب؟ مشيت على روحي شكوبك، هاو بيلنا، سكرنا الجو، سكرنا البرنامج. خليل بشكوبة لورد بالله عمل لي تصوير صاحبك شكوبة لورد. خلاص خاطر ما عنديش كوبا في يدي. هكا خليل قاعد غاديك بعد ما خسر طرح الشكوبة. هكا. Meanwhile. صور باك في ال TBS ومعنا فحولة يرى في طرح Checkmate. Checkmate حاجة جديدة. هكا يعني خاص نوك على راسي. شبيكو هاربين. جيت بالمريول اليوم. معانا فحولة تو ما خسرت. Enfin, you made it to the vlog. Hey, hey. باهي طبعا لازمك تعمل لي character introduction. I like 'em big. I like 'em chunky. I like 'em big. I like 'em plumpy. I like 'em round. With something, something. Hey, no paparazzi, no paparazzi. The next day. برا ولاد باش نهزكم تو البلاصة عمركم ما ريتوها في ال fac. شنو حندركم؟ محمود سلم على الكاميرا، باي باي. فين سنة هذه وين تنزل؟ عمري ما جيت هنا. بربي نشوف. هما الفلاشات لما حالي نمشيو هكا. تنزل. هما جماعة تقرا. مازال ما شقوش بيا. قلت لك. شوف شوف الزبلة. شوف فما زادة مغارة أخرى من هنا. ريان اش قالك تطلع غاديك وتعمل pull-ups؟ Donc مازلنا وصلنا للبلاصه وين باش نعملوا التصاور وال photoshoot. تو باش نعمل شوية كده تصاور ونهبطهم على انستغرام. Okay. مهند style. مهند عمل فاز. مريكت. ما تنساش تفولوني على الانستغرام، فولوني على الانستغرام، فولوي و فولوينا احنا زوز على الانستغرام. ربع ساعة من وقتي ضايع وانا نصور. كي عملت لنا شوية في الانستغرام، انا ما نستعملوش برشا، بديت نستعملو 2018. نلقى فما برشا عباد كي اللي برسمي يحطوا برشا وقت وبرشا effort في التصاور وفي ستوريات، وبصراحة هي خدمة الانستغرام تسمى اسهل برشا من التيك توك ومن اليوتيوب ومن الفيسبوك زي فهمت؟ تصاور cadrage و Lightroom فما يعني بتليفونك تنجم تقد كل شيء في الانستغرام، كل شيء ومش لقيتش اللي ديما تلقى البنات هما اللي عندهم تصاور تحفرين اكثر من الولاد. الولاد هما اللي يصوروا. je pense على خاطر مكثر les photographes تلقاهم ولاد، والولاد اللي يصوروا البنات. صحيح. بالله سمعتش مرة فوتوغراف تو اكثر عباد ما عارفين شكون حمدي فان بيورين راجل. عرفت حتى انا والله عرفت. Bon courage والله ان شاء الله تربح. انا ماشي طالع ال librairie. Normalement تو هنيني. Normalement ان شاء الله.